عليكم ورحمة الله. اخواني مثل ما قلت لكم من هلا وهيك بلش البندورة تحمر، شايفين ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي الكرزية شايفين، شوف كل العناقيد ما شاء الله كبيرة. من هلا وهيك بقى بتبلش تحمر. هاي كمان الكبيرة، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن، سبحان الخالق سبحان العاطي. هلا بقى من هون وهيك كلها بتبلش تحمر، شايفين شوي شوي بلشت تحمر. هاي البندورة تبع 700 800 جرام. هاي البندورة الجبلية، الله يبارك. هاي البندورة العادية ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على روح النبي. شوف ما شاء الله تبارك الخالق، حتى التراب جف.